وفعلا فقد بنيت لريماس خيمة صغيرة لتبقى بها حتى يروا لها حلا يعيدها. هنا وقد حل الليل كانت ريماس لوحدها بالخيمة، وهي تحاول بحاسوبها وهاتفها الجوال لكونها لا تزال غير مستوعبة بعد ما يجري حولها، ولكن ما من أمل أيضا. هنا أخرجت رأسها بحذر من خلال مدخل خيمتها لترى الجند وهم يحضرون أنفسهم لأخذ عشائهم واحدا تلو الآخر، وقد كان البعض يتحدثون فيما بينهم عنها لعجبهم لما حدث اليوم معهم من أمرها، فخافت وعادت لفراشها وقد تغطت بالغطاء. بعدها حضر أحدهم ودخل عليها لتفزع منه، ولكنه كان جنديا عاديا وهو يحمل بيده وعاء به طعام لها، وقد رفع يده محاولة تهدئتها. ماذا تريد؟ هذا عشاءك، ألست جائعة؟ فقالت بغضب رغم أصوات عصافير بطنها. لا، لست كذلك. لا بأس، ولكني سأتركه لك هنا. فوضعه على طاولة ثم خرج بهدوء، فنظرت هي للمدخل ثم للطعام لتعاود البكاء. وبالصباح استيقظت ريماس مبكرا على أصوات الصراخ والتدريب لتنظر من مدخل خيمتها مجددا لترى الجند وهم يتدربون بالمكان، ثم رأت بجانبها لترى إفطارها بوعاء على الطاولة. وبعدما استيقظت وقد حل المساء أطلت برأسها ثانية لترى الجند هم ينتهون من التدريب ويتوزعون بين تكناتهم وخيمهم، فعادت لفراشها ثانية محاولة مرة أخرى بحاسوبها وهاتفها، ولكن دون جدوى. يا إلهي! وألا به الليل، وهنا أخذ الجندي طعامها وهو يريد القدوم إليها لخيمتها ليقول أحد أصحابه. بيروس، ألست مصرا على تقديم الطعام لها وهي لا تريد؟ أنت فعلا غريب، أليست بشرا وعليها أن تأكل مثلنا؟ لتحاول يا صاحبي، ولكنك لن تقدر على إرغامها على الأكل. هنا دخل بيروس بخيمة ريماس. هذا هو عشاؤك، فلتأكلي وذلك حفاظا على قواك. فتركه على الطاولة كعادته وذهب. لتتعجب ريماس وقد كانت بحزن شديد وهي تتذثر تحت لحافها، ثم ما لبثت أن اقتربت من الوعاء بسبب الجوع الذي بها. في حينها كان الجند يأكلون وهم على شكل مجموعات، وكل مجموعة كانت حول نار موقدة لكل منهم، فحدث أن قال أحدهم لبيروس. بيروس، فتاتك. وهو يشير بعينيه لمكان معين، فتعجب الأخير ومن كانوا حول النار تلك، والتفتوا جميعا نحو الجهة التي يؤشر نحوها، وقد كانت ريماس نفسها وهي تحمل الطعام بين يديها. لينهض بيروس على عجل وقد كاد أن يقع، ثم أتى نحوها قائلا. أمن شيء؟ أتريدين المزيد؟ لا وشكرا. فأعطته الوعاء وركضت عائدة لخيمتها ليعوده لمجموعته، فأخذ الكثيرون برؤية ما بالوعاء ليجدوا أنه قد أصبح فارغا تماما. تبدو فتاتك جائعة جدا، وكيف لا وهي لم تأكل منذ الأمس؟ يبدو أنك المسؤول الأول عن الفتاة هنا يا بيروس، فهنيئا لك. كفوا عن ذلك، يا لحمقكم. جاء صباح اليوم التالي لتخرج هذه المرة ريماس وتنظر عن بعد للجند وهم يتدربون، وقد رأت بعدها القادة وهم يخرجون من الخيمة الرئيسية للقائد الكبير كلوديوس، ففزعت وعادت لخيمتها. وقد بقت الحال هكذا حتى حلول الليل، وكالعادة أتى إليها بيروس بالعشاء مثل ما حدث للإفطار والغداء، فوضعه على الطاولة وخرج. لتتعجب هي مما يفعله لها دائما، وبدأت بأكل ما جلبه لها. هنا كانت مجموعة بيروس بالخارج وهم يأكلون حول النار الموقدة كعادتهم، وقد كانوا يقهقهون ويضحكون. فأتت ريماس ثانية لتضع الوعاء بجانب بيروس قائلة. شكرا. ومضت عائدة. إلى متى ستبقى أنت وهي على هذا المنوال؟ معك حق، فقد مللت هذه التصرفات. يقدم هو وتأتي هي، ليذهب هو وتعود هي، لنغير هذا الأمر الممل. لينهض من مكانه
سأنهي هذه المسألة التي أصابتني بالصداع. لحظة كريتيوس، ماذا استفعل؟ فأراد بيرس اللحاق به ليمسكه أصحابه الذين معه. هنا سمعوا صرخات ريماس وقد عجبوا ليروا كريتيوس وهو يسحب ريماس من يدها نحوهم. توقف، أنت تؤلمني، ليس هكذا، دعني وشأني أرجوك. فحملها بين ذراعيه وهي تقاوم، ثم أجلسها بجوارهم. وها قد حلت المسألة. اسمعي، لا عشاء أو غداء أو إفطار لك ولوحدك من بعد اليوم، فقد أتعبت بيروس وهو صديقي المقرب، وإن أسمح لأحد الإتعابة. أفهمتي؟ كريتيوس إنك فأسكته البقية. لتأتي وتأكلي وتتحدثي معنا، فيما تبقين على نفسك هناك وكأنها نحن. فنحن من يجب عليهم البقاء والقيام ما تفعلين أنت. نحن منشغلون على حرب لا نعرف من سيعود منا بعدها لأصحابه ودياره، أي أننا سنواجه الموت. أما أنت ستواجهين ماذا؟ لا شيء. فكفي عما تفعلينه بنفسك، فالوحدة لن تنفعك. هذا يكفي يا رفاق، فدعوها تفعل ما تشاء. كفاك بيروس، فالفتاة لم تعترض على الأمر سواك أنت. ما اسمك؟ ومن أين أنت؟ وقد توترت ريماس. لما تسألها عن نفسها فجأة؟ عليك أولا تقديمنا لها. أنا أدعى جورجيوس، وهذا سيبيريوس، وأنا كريتيوس، وصاحبك يدعى بيروس. أما هذا بومبي وهذا كومبي. إذا تأثر ريماس فأعجبهم ذلك. لقد ضحكت أخيرا، هذا مبشر. ولم تكتب عليها فيما يخص تيروس؟ أم أنك تسخر من اسمي يا كريتيوس؟ لم أقصد ذلك، وأنت تعرفني جيدا يا بومبي. وهل حقا اسمك بومبي؟ أجل؟ حقا؟ يذكرني باسم دمية القطنية تدعى دبدوب. وما هذا أيضا؟ أهو شقيقك يا بومبي؟ بل اسم ابنه بالمستقبل. إيه عليك من وقت يا كريتيوس، حقا أنت وقت. وهم لا يزالون بضحكهم وريماس معهم، فبقوا يسهرون حتى وقت متأخر من الليل. وعند الصباح استيقظت ريماس مبكرا مع الجن لتذهب إلى الطباخ، وقالت له: صباح الخير. أنت ثانية، ماذا تريدين أيضا؟ ما بالك؟ فهي معنا منذ 3 أيام. لا أود أن تتسبب لي بالمتاعب. لن أتسبب لك بشيء، فقد جئتك اليوم للمساعدة، فهل لي بذلك؟ أجل، هل تسكب طعام القادة ثانية؟ وما بالك أنت ها؟ ما بالك؟ لن أسكب شيئا، لا طعام القادة ولا طعام الخيول التي لديكم. هل ارتحت الآن؟ انتظري، نحن فعلا بحاجة إلى مساعدة. فتبعت حتى أوقفها عند قدرين. أريدك أن تطهي هنا طعاما للجند، سأخبرك بالطريقة، ولكن خلال ساعة فقط، فإنك سترين الجند أمامك يقفون بصف حتى يأخذ كل إفطاره منك. هل استوعبت الأمر الآن؟ إذا فعليك الانتهاء خلال ساعة فقط. بسيطة. جيد، إذا فانتظريني. إياك ولمس قدر القادة، أسمعتي؟ وأين هو؟ ذاك على يسارك. هنا جعلت ريماس نفسها وكأنها تود إسقاط الملعقة بذلك القدر، فارتبك الطباخ. لقد أغبتك فعلا. وفعلا، فبعدها بساعة فقط اصطفى الجند أمام القدور، وكل منهم يحمل طبقة. فأعجب ذلك ريماس، وأخذت بسكب الحساء بوعاء كل جندي، والطباخ الآخر يناولهم قطع الخبز. فحدث أن جاء دور جماعة بيروس ليقول جورجيوس: ريماس، أنت هنا؟ هذا جيد. هاي يا رفاق، إن ريماس هي من تقدم لنا إفطار اليوم. رائع يا ريماس، أخيرا تغير الوضع الذي كنت عليه. تعال وخذ حصتك قبل أن تنفد يا ذكي. وتوبخ أيضا، يا له من تطور. بعدها أخذت ريماس تتجول بأرجاء المعسكر الكبير. يا لعددهم الكبير، من أين لهم بكساء وإطعام كل هؤلاء؟ وهي لا تزال تمضي، فرأت أمامها أحد الرجال وقد قال لها: يا فتاة، أأنت هي الفتاة الضائعة التي أصبح المعسكر ملجأ لها؟ نعم يا. أنا أدعى كراسوس. تشرفت بلقائك، وأنا ريماس، جندية مستجدة. تبدين ظريفة جدا، تعالي لتدخلي خيمتي. فأنا بها العديد من الأشياء.
هل لي أن أعرف ما هي طبيعة عملك؟ أنا هو الطبيب هنا، أعالج المرضى والجرحى ومصابي المعارك. يا إلهي، وكيف لك بعلاج الآلاف إن حدثت حرب؟ أبذل ما بوسعي، وهناك أيضا ممن يساعدوني كهذين الشابين وبعض المتطوعين. أعانك الله. أتعلمين شيئا في التمريض وعلاج الجروح وغيرها؟ خطر ببالي أن نستفيد منك وتعينيننا وقت الحاجة، فأنت فتاة وهذه الوظيفة تناسبك أكثر إن لم أخطئ. لا خبرة لي بالأمر، ولكنني قد أقدر على المساعدة بالأمور البسيطة. إذا فهذا جيد، فإن حدثت معركة ما فكم أتمنى لو تأتي لتساعديني. بالتأكيد، وعلى الرحب والسعة. رائع فعلا. والآن كيف رأيت المعسكر خلال هذه الأيام التي غدوت بها معنا؟ لم تسنح لي الفرصة بعد لأجول بها، قد بدأت توا فقط. حسنا، إذا لك أن تذهبي تكمل اكتشافك للمعسكر، وأنا هنا متى ما احتجت لأي شيء. شكرا جزيلا. لتكمل مسيرها، وجنود الفيالق الأخرى يحدقون بها بعجل. هنا كان أحد القادة بجانب فيلق من الفرسان، فأتت إليهم وأخذت بلمس أحد الأحصنة المتروكة لوحدها. يا لك من حصان أبيض جميل. فأتى أحدهم راغبا في أخذ خيله ليتفاجأ برماس. فتاة سيدي، يوجد لدينا فتاة هنا. ما بالك؟ أهي المرة الأولى تترى بها فتاة؟ فأرادت الرحيل. لمن أنت؟ أي سؤال هذا؟ سمعنا عنك، وأن هنالك تائهة رأت المعسكر ملجأ لها، ولكننا لم نرك. لن أصدق أنك تائهة، فلمن أنت ومن أتى بك؟ وهي بغضب تنظر إليه، فألا بالقائد أتى قائلا: قد تكون وصيفة بعثت للقائد كلوديوس. وصيفة جدتك. لست وصيفة أو خادمة لأحد يا هذا، أسمعت؟ لتبدي بعض الاحترام للقائد أوريليانا يا صغيرة. لتدعها، فهي كما قلت صغيرة. فليبدي هو بعض الاحترام أولا لغيره، ومن ثم يمكنك التحدث عن احترامي له. لتغادرهم بغضب، فقال النائب: يا لها من فتاة فضة. دعك منها ولنكمل ما نحن به، فقد تكون كما قلت أنت، أو أنها لأحد الجند أتى بها برفقته، أو لربما مساعة لطبيب كراسوس. هيا نكمل. ومضوا خلفه. ولدى عودتها فقد شاهدت كريسموس وهو يعد حاجياته لتأتي إليه. أنت مغادر لمكان ما؟ أجل، أنا عائد لروما. أتودين المجيء معي؟ لا، بالتأكيد لا. ولم لا؟ قد تجدين من يعيدك لأرضك. طريق أرضي من هنا، من المكان الذي ذهبنا إليه أول مرة معا، وليس روما. كما تشائين، ولكن بعدها لا تلوميني، بل لومي نفسك لكونك لم تأتي معي. فركب حصانه. والآن وداعا، فقد لا نلتقي مجددا. ثم تحرك، ومعه 3 من الجند ذوي الرداء الكحلي، لتقول رماس لنفسها: أود رؤية روما، ولكنني أخشى من أن لا أعود لأرضي ثانية. وكأنني بت أصدق الأمر، لأني فعلا لست مقتنعة بتواجدي قرب روما، بل وبزمن قديم سحيق كهذا. لتعود أدراجها بهدوء. وقبيل المساء ذهبت رماس برفقتها 2 من الجند نحو المكان ذاته، ولكن لم يبن بعد، فشعرت هي بالحزن الشديد لكون ذلك الممر قد لا يعود يظهر ثانية مثلما أحست هي. وأخذت بعدها لكوانتيليوس الذي قال لها: وماذا برأيك علينا أن نفعل؟ فأنت لم تجدي المكان الذي قدمت منه كما تزعمين، فماذا تودين منا أن نفعله لأجلك؟ لا أعلم. أتبقين معنا أم تعودين لروما؟ بل سأبقى هنا، فقد أجدت فرصة أخرى لأجد بعدها الطريق. الطريق؟ هذه الطريق لم تعد موجودة، على الرغم من أني لا أفهم كيف، ولكن بقائك هنا ليس بجيد، فأنت وسط الآلاف من الجند، وأنت هي الفتاة الوحيدة. أظنك تعين ما أقصد، فهذا خطر عليك كما تعلمين، ثم من يؤنس وحدتك؟ بل بدأت أعتاد على المكان، وقد أصبح لي أصدقاء. أصدقاء؟ حقا؟ أجل، كافيروس وكريتيوس وجورجيوس وسيفيريوس وتيروس، وكذلك بومبي. لا بأس إذن يا عزيزتي، طالما أنك وجدت لنفسك رفقة هنا فكما تشائين. ولكن
ألن يعرض لك الرجل بقائي هنا؟ أي رجل؟ أتعنين كلوديوس؟ لا أظن ذلك، فقد نسي أمرك ولا يعلم بوجودك حتى الآن، فلا تقلقي. حسنا إذن. وغادرت حتى أتى وقت العشاء لتذهب ريماس وتساعد الطباخين الذين أصبحوا يعتادون على مساعدتها لهم. ثم وبالليل اجتمعوا كالعادة حول النار المشتعلة وهم يتحدثون ويتضاحكون، وريماس كانت معهم أيضا. حتى جاء الصباح. هنا استيقظت ريماس مبكرا جدا على أصوات الجند من حولها، فخرجت لترى الجميع يعدون أنفسهم. هل تأخرت بالنهوض يا ترى؟ وما الذي يجري؟ فذهبت للطباخين لتراهم يقومون بتنظيف أدواتهم. هل أفطر الجميع؟ أجل، فقد استيقظت متأخرة، هاك إفطارك. فأعطاها إياه لترى وهي تعود لخيمتها أن الحال ليست بطبيعتها، فذهبت لرفاقها لتراهم يعدون عدتهم. أنحن راحلون. بل نحن الراحلون. فلم تفهم ليأتيها بيروس. ريماس، إنها الحرب، لقد أمرنا لنستعد، سنذهب بعد قليل للقاء العدو. وأنتم من بينهم؟ أجل يا عزيزتي، أولسنا جندا وبالفيلق السابع؟ سآتي معكم. أجل أنت، نحن مقبلون على خوض حرب، فيحال قدومك معنا، بقائك هنا أولى حفاظا عليك وسلامة لك، فلا تفكري حتى بالأمر. فصمتت بحزن، وقد انشغلوا عنها باستعدادهم، وبقت هي تحدق بهم. بعدها وجدت ريماس نفسها تنظر إليهم وهم يرتحلون أمامها ليأخذوا مواقعهم، وقد كان رفاقها يلوحون لها بأيديهم وهي حزينة. أريد عندما نعود أن نرى المائدة معدة، أسمعتني يا ريماس؟ فأتاها بيروس. لتنتظروني للحظة. ريماس، لما أنت قلقة؟ عليكم بالتأكيد. سنعود حتما، فلا تقلقي هكذا، لتتمني لنا الانتصار عليهم. بل سأدعو لكم. فأعطته قلادة كانت بعنقها بها اسم الجلالة، فابتسم لها وأخذها ناظرا إليها وهي بحزنها، فقام أصحابه بمناداته وغادر إليهم. لتعتنوا بأنفسكم وبنفسك أيضا. أسمعتني بيروس؟ فرفع لها رمحه وهو يعود لفيلقه لتبقى بحزنها تنظر إليهم. فكانت أصوات القادة الصغار بالأوامر تعلو بكل ناحية، والجند يتحركون بكل مكان. فأشار الطبيب كراسس للرماس بالقدوم إليه. أما من الواجب عليك الذهاب معهم أيها الطبيب؟ ربما، ولكن ما من حاجة لي بكل مرة، فقد ذهب معاوناي معهم، كما كانت أوامر الجنرال الكبير بأن لا أذهب، فقد يحتاجوني هنا إن بغتنا أحدهم. فحزنت. أنت قلقة على رفاقك؟ وما عدت أراهم. هكذا هي الحروب صغيرتي، وماذا عسانا أن نفعل؟ فعاودا الصمت وهم يتابعان ما يجول حولهما لينظر بعيدا. ذاك هو جنرال كلوديوس، هل حدث أن قابلته؟ فرأته يتحدث مع رجاله من حوله وهو يرتدي ثيابا عسكرية مميزة ورائعة، ومن ثم امتطى حصانه الأبيض الجميل طويل الشعر بعدما ارتدى خذة رأسه. وقد تحدث مع كوانتيريوس ومن بعدها تحرك، ومن خلفه القادة بأحصنتهم. أليس مذهلا؟ أيذهب بنفسه دائما؟ بكل تأكيد، فهو دائما ما يقود جيوشه بنفسه، ولهذا اكتسب خبرة وشهرة بالقتال. الجند يحترمونه احتراما كبيرا، ولن أكذب عليك إن قلت إن ولاءهم له أشد من ولائهم لروما نفسها. فأخذت تحدق به حتى اختفى عن ناظريها، ومن بعدها تحرك الجند على نسق وترتيب رائع وواحد من خلف كلوديوس ومن خارج المعسكر، وهم بعددهم العظيم الهائل. يا رب، لتساعدهم وتحفظهم وتنصرهم على من سيذهبون لمواجهتهم. وعند الظهيرة قدم أحد الجند وقال بعدما دخل خيمة ريماس: السيناتور كوانتيريوس يودك الآن بخيمته، إن أمكن لك القدوم. لتعجب وأخذت تفكر اللحظات، ولكنها ذهبت لترى، وبطريقها رأت عدد من الرجال وهم يخرجون من خيمته ليدخلها الجندي. سيدي، ها هي الفتاة. حسنا، يمكنك الذهاب الآن. كيف حالك يا عزيزتي؟ جيدة. ومما تتعجبين، أهي المرة الأولى التي آتي بك بها إلى خيمتي؟ لا، هل وجدتم الدرب إلى أرضي؟ فهما آمل.
كلا لم نجدها. وددت الحديث معك ليس إلا لتجلسي هنا. فقعدت بهدوء. أأنت مرتاحة بتواجدك هنا بالمعسكر؟ إني بأحسن حال. لم تخبريني من أين أنت، فلا أظنك من أي أرض حول روما. أجل، فأنا عربية الأصل. توقعت هذا، فشكلك أوحى لي بذلك. فهاتان العينان لا تكونان سوى لدى العربيات. تقصد العرب عامة، فالرجال أيضا يمتلكون مثلها. رد جيد. ولما أتيت إلى هنا؟ ألديك أحد وددت زيارته؟ لا، بل كنت أتبع قطة. قطة؟ أتهزئين بي؟ أتعلمين ما هي المسافة بيننا وبينكم أنتم أيها العرب، فتمضين في اللحاق بقطة؟ لتكذبني إن شئت، ولكنها الحقيقة. لا تجعليني أقول بأنك مجنونة. وهي بصمتها. حسن، فلتهدئي، فأنا لا أود التحقيق معك، بل الاستماع إليك فحسب، فلا حاجة للكذب. ليعطيها كأسا. هاك، فلتغير المزاج السيء والخوف الذي بك، فلا حاجة للخوف وأنت بخيمتي. وما هذا؟ أهو شراب التوت؟ بل نبيذ فاخر من روما، وهل نتذوق غيره؟ ماذا؟ أتراني كافرة يا فاجر؟ أبعده عني. ماذا دهاك؟ ألم تشربيه قبلا؟ كلا، ولن أفعلها إطلاقا. لدي ما أقوم به لدى الطبيب، وداعا. فخرجت من عنده بغضب وعلى عجل ليعجب قائلا: ما قصتها يا ترى؟ كم هي غريبة فعلا. بعدها ذهبت ريماس إلى الطبيب، وقضت معه بعض الوقت وهو يشرح لها كيفية القيام ببعض العلاجات البسيطة والاهتمام بالجرحى والمرضى. وقد بقت عنده حتى حل الليل. لقد أرهقت نفسك اليوم كثيرا يا صغيرة، لتأخذي لك بعض الراحة، فربما العشاء قد أعد. لا بأس، فتواجدي معك لم يكن دون فائدة. قد تعلمت الكثير، ولا أراك لم تفهمي ما قلت لك. تتضح عليك الفطنة وحدة الذكاء. ليأتي هما أحد الطباخين قائلا: كراسوس، تعال خذ عشائك فهو معد. أنت هنا ونحن نبحث عنك. لما لم تعينين على إعداد العشاء يا ريماس؟ كنت أتلقى بعض الدروس من الطبيب كراسوس، فقد أعطيتكم إجازة مني. فزاد علينا العمل والحمل، على الرغم من قلة أعداد الجند هنا، إلا أننا قمنا بالطهي لمن وضعوا كحامية، وكان للجيش حتى عودته، فلا نعلم متى سيصلون. قريبا، فقد أخذت معركتهم اليوم بأكمله. بإذن الله سيكونون منتصرين. وهو ما نأمله جميعا. لتسرح ريماس بتفكيرها. جاء منتصف الليل، والهدوء يعم أرجاء المعسكر، وكذا الجيش لم يعد بعد. فخلدت ريماس إلى فراشها مبكرا من شدة التعب الذي ألم بها بنهار هذاك. ولكن حدث وهي نائمة أن شعرت بوجود أحدهم بداخل خيمتها، فاستيقظت مذعورة لترى أمامها كوانتيليوس لتنهض بسرعة. على مهلك، فلم آتي لفعل أي شيء. فما الذي أتى بك إذن إلى خيمتي وأنا نائمة؟ أهو للا شيء؟ لتهدئي يا فتاة، فقد ظننتك مستيقظة، فأردت القدوم والحديث معك فقط. أنت كاذب، فاخرج من هنا والآن حالا. حسنا، فلا حاجة لغضبك هذا، لا حاجة لذلك. تبدو لي ثملا، عليك اللعنة برجل بغيض. هيا اخرج حتى لا أعضك وأهشم وجهك الآن. كما تريدين، فقط لا تصرخي، عسى صراخك هذا إن لم يوقظ أحدا. فخرج مسرعا. الغبي، ماذا كان يظن بنفسه فاعلا؟ الوغد، علي الحذر منه، فهو يبدو لي مستهترا وأحمق وغريب. لتذهب هي محاولة إحكام غلق مدخل خيمتها، وعادت لفراشها وهي تحدق للمدخل. ولد الفجر عاد الجيش، وقد كانوا منهكين تماما، فأتت إليهم ريماس مسرعة والضباب يملأ المكان وهي تبحث عن رفاقها. فسمعت بعض الجند يتصارخون وهم سعداء، فعلمت بأنهم انتصروا لتمسك أحدهم. هل انتصرتم؟ أجل، قد انتصرنا، ولكنها لم تكن فاصلة، فقد انسحبوا وحسب. وهل من قتلى بين صفوف الفيلق؟ الكثير. ورحل عنها لتشعر هي بالقلق، فوقفت أمام المعسكر الخاص بالفيلق السابع لترى من بعيد كريتيوس. كريتيوس،
الحمد لله على رؤيتك سالما. كيف حالك؟ جيد. فقالت وقد اختفت ابتسامتها. أين البقية؟ ليشير خلفه لترى جورجيوس وبومبي وتيروس وعدد آخر من جنود الفيلق لتبتسم، إلا أنها قالت: وأين هما بيروس وسيفيريوس؟ ليذهب عنها كريتيوس. فازداد عجبها لتمسك بجورجيوس. أين هما؟ سيفيريوس أصيب إصابات بالغة، أما بيروس فقد قتل بالمعركة. مستحيل. ليسلمها قلادتها التي أعطتها لبيروس، وقد أصابتها الصدمة كيف؟ يا إلهي. وهي تحدق بالأرجاء وبمن حولها لتعود أدراجها بهدوء لخيمتها. وعند دخولها أخذت ريماس تبكي لوحدها حتى مر من الوقت كثير ليأتيها أحد الجند. أنت هنا؟ يريد الطبيب كراسس حضورك حال مخيم الجرحى. وأخذت بمسح دموعها، ثم أعادت القلادة بعنقها بعدما نظرت إليها لتخرج مسرعة نحو تلك الخيمة. ولدى دخولها رأت أكواما وأعدادا كثيرة من الجرحى والمصابين والدماء بأرجاء المكان، والكثير من الجند ومعاوني الطبيب والطبيب نفسه يقومون بعلاجهم. يا إلهي، ما كل هذا؟ فأتت إليه وهي بحال عجب وخوف. بحثت عنك يا ابنتي، تعالي فأنا بحاجة إليك الآن. وماذا أفعل؟ أترين الجنود الأربعة الذين هناك؟ فلتعالجيهم، فإصاباتهم طفيفة ولا تحتاج إليك. لتذهب إليهم، وبدأت مع أحدهم وضمدت جراحه، ثم للآخر والذي يليه، حتى انتهت منهم جميعا خلال ما يقارب الساعة. فرأت أن اثنين منهم قد غطا بنوم عميق، وقال أحدهم قد كان مستيقظا: أريد ماء. فأتت إليه بقنينة وأعانته على الشرب، كما فعلت لآخرين كانا بالجوار. هنا عادت للطبيب كراسوس بعدما تأكدت من عدم حاجتهم إليها، فكان الطبيب يتحدث مع أحدهم: لقد انتهيت. أمن أمر آخر؟ هل انتهيت فعلا؟ هذا جيد. بسرعة أيها الطبيب. لحظات فقط، فهذا الجندي إصابته بالغة. أساعدك؟ أيمكنك الذهاب إليه فعلا؟ فأنا بصدق لا أقدر على ترك هذا الجندي. بكل تأكيد، طالما أن إصابته طفيفة. أين هو؟ ولكن لتعتذري إليه نيابة عني ولتخبريه بالوضع الذي أنا به. حاضرة. وأين هو؟ سأخذك هذا الجندي لخيمة الجنرال كلوديوس ولتعالجيه بروية ودقة ومن دون أخطاء. هل المصاب هو القائد كلوديوس نفسه؟ لقد غيرت رأيي. ليعجب منها فتوترت. حسنا حسنا. تلك هي حقيبة العلاج وتأخذيها معك، فقد أصيب بفخذه الأيسر وعالجيه بحذر. هل اتفقنا؟ لتأخذ الحقيبة، وخرجت وهي تقول بتردد: أجل أجل أجل. وقد كانت بعظيم توترها